السلام عليكم خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيف بقيتوا؟ كي جاكم رمضان؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ لا زوين يعني الدنيا باردة، كلشي هو هذاك. جيت نشارك معكم هذا الفيديو من هذا المنيضر هذا. يا سلام، الشتاء ما نقولش لكم، خيط من السما كما تيقولوا. الدنيا زوينة، الدنيا خضراء، الشاون مدينة رائعة بصراحة، عجبتني بزاف. بغيت نشارك معكم الشتيوه اللي كتصب ما شاء الله من البارح ما حبساتش. بعد ما صورت لكم الشتيوه دخلنا نديرو نوجدوا الفطور. كيف ما كتشوفوا معنا كنوجد الفطور، تدخل خويا بالتقضيه، قلت نشاركها معكم. كيف ما كتشوفوا الكرواسو والشنايك، يعني ما شاء الله كل بيت مغربي راه كيجيب هادشي. نعطيها الصحة والسلامة، خاص الانسان اللي ياكل. كما كتشوفوا معنا ما تنساوش تصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا نتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا. بصراحة ما نقول لكمش على المنظر الشتا، يا سلام، كتحس بالهواء نقي، الدنيا زوينة. ما نقول لكمش، قلت نشارك معكم هذا الفيديو ما نغيبش عليكم. احنا حطينا الفطور ديالنا البسيط. الحمد لله، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. جينا كيف ما كتشوفوا معنا اخوتي، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. سمحوا لي صداع الدراري هو اللي كيخليني نوقف، سد عليا الباب باش كنمونطي والو. شفتوني وقفت، راه الدراري نديرو جيني بزاف كيدقوا في الباب. بعد ما هذا جينا السحور. كما كتشوفوا السحور ديالنا دائما خفيف، ما كنديروش داكشي الثقيل، يعني بحال اللي كنفطروا عادي، كنديرو حنا بحال اللي كنفطروا. الناس ما بقاوش قادين داكشي الثقيل د المرقه ولا طاجين ولا باقي غير يعني حاجة خفيفة. غير سمحوا لي مرة كنسكت، الدراري كيبداو يغوتوا، اكيد غتسمعوا الصوت ديالهم هنايا. هنا السحور ديالنا كيف ما كتشوفوا، وما نقول لكم الشتيوه راه خدامه، يعني ما حبساش الماء كيدي الماء. وبالنسبة للمناطق اللي النواحي الشمال يحاولوا يديروا وليداتهم، لان يراقبوا وليداتهم، وهذا لان الشتاء قوية. كما البنيوته اللي وقع عليها في بركة مسكينه، جرها الحملة طاحت في القادوس، الله يرحمها مسكينه. انا بعد ما سالينا السحور ديالنا جيت نغسل الموينات نشاركو معكم. ما شاء الله كلشي كيعرف يغسل كلشي. بغينا نشاركو معكم هذا الفيديو صافي. بعد ما غسلنا بعد ما سالينا خرجت نصور في هذا ما شاء الله الجامع كيقراو القران. شو الشتا ما شاء الله، الشتا زوينة. ها اللي قلت الدراري كيدقوا في الباب، ما مخلينيش نعمل المونتاج ابدا. منظر واعر الشتا، وكانت القراية القران وهذه غير ما حيدت الصوت تحيدات. وانا رجعت نقول لكم يعني صافي ساليت المعنات، جمعت الكوزينة، كلشي على حقه وطريقه. رجعنا دابا نمشيو نصلوا الفجر ديالنا. هاد الصورة لقيت ولد خويا، هاد الفيديو ولد خويا انا كنصلي وساليت وداروا لي على غفلة، قلت لي يا عمتي حطي، قلت ماشي مشكل. كيف ما كتشوفوا معنا يعني ضروري نصلي ونقراو القران. هنا جمعنا الدار، جمعنا كلشي، نمشيو دابا غنمشيو نعسو مرتاحين. الصباح منين نضنا على هاد المنيضر تاني، يا سلام الشتيوه. كنظن التليفون ما مبينش لان الماء ماشي، نتوما عارفين شفشاون يعني جبال، الماء نازل مع الطريق، يعني غزال المنظر. شوف الدنيا خضراء ومنظر زوين، يا سلام. يلا غنخليكم مع هاد المنيضر وغنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. غير ما بغيتش نغيب، وان شاء الله غنجيكم فيديوهات زوينين ان شاء الله. ورمضان مبارك سعيد.